ما بعرف ليش فايق اليوم قررت to start the YouTube again من اول وجديد، وصور كل يوم بيومه vlog وحطه. ما بعرف ليش وما بعرف مين مهتم، بس جا عبالي اعمل هذا الشيء. So welcome to my YouTube channel again. Okay، اليوم عيد ميلاد ماما. Basically هو يوم الاربعاء، بس اليوم لانه ال weekend اللي قبله so فينا نحتفل فيه، فرايحين نحتفل فيها. بس اول شي بدي قهوة، خلص ماني قدران صحصح كثير ناس. شو ايدي في نعاس فظيع، بس يلا القهوة بتصحصحنا. ماما مكترتي لها مي، بدها شوي بعد قهوة. لا بس شوية قهوة وشوية coffee mate. طبعا انا من يوم اللي اجت ماما النقات زايدين والدلال زايد كثير كثير كثير. نطلع الفرق. شكرا. ايه ها عين. Anyways، اليوم رايحين نحتفل بمكان اسمه باولي، والمفروض جديد بدبي، بس صار له شهر ونص انا لهلا ما رحت عليه، وكان عبالنا نروح عليه، فرايحين نحتفل لهونيك. مكان كتير حلو، ورايحين brunch لانه بكره كمان دوام، يعني ما فينا نروح المساء ونطول وهيك. واحلى اصلا يوم الاحد الواحد يطلع الضوء لانه الجو كتير صار حلو بدبي. We're ready. Hi mom. Happy birthday سلفا. حسجل ليوتيوب، ما بعرف ليش قررت ارجع على يوتيوب. شو رايك انت بالموضوع؟ مو احسن؟ Okay، so هلا رايحين ناطرين بس آية لحتى تنزل لانه بدنا ناخذها معنا. انا لازم اتعود اطلع هون مو هون. بلشت مطر ونحن بالمحل، كنا قاعدين بالطاولة تحت المطر ونقلنا لجوا. طيب على الخير. Okay guys، نحن اجينا على باولي لحتى نحتفل، بس بدي لكم هيك review بسيطة. ال service so bad، انا overrated overrated، بس ال service كثير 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 بشع، بس يعني حلو المكان صراحة، اكله مش كثير طيب، بس the vibes. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. هلا عم خبرنا رفقاتي اني انا رجعت على اليوتيوب. تعليق. شو؟ رجعت على اليوتيوب، عم صور vlogs على اليوتيوب بعد 4 سنين غياب. رجعت، هيك قررت. زلقتي عادي. Guys، نسيت لكم بس شو صار معنا نحن وبالقعده. بعد ما طلعنا من القعدة نحن قررنا نروح على مكان بفندق SLS، هو ال rooftop تبعه، فكتير برد. مضعفين هالصوت، الله يجبر بخاطرك. المهم فكان كتير برد، وقالوا لنا اللي بالمحل انه لازم تجيبوا جواكيت. نحن كتير يعني استطولنا المشوار لنرجع على البيت، كان بده 35 دقيقة. عمكم قبل كنا عمتكم آية، رحنا اشترينا جواكيت جديدة، 4 جواكيت لأنه نحن الأربعة، وبعدين طلعنا. كان عبارة عن 3 دقايق، هلا برجيكم كيف كان. ورجعنا على البيت. هوا السفق سفق العادة يعني هوا وبس. والله هلا رجعنا على البيت. ما انبسطتي بعيدك؟ ماشي. Guys، انا عم بنسى انه انا عم صور ليوتيوب. Anyways، كنا عم نحضر movie على Netflix، وهلا عم نحضر القدر بسبب امي. طلبنا شيش طاوة بما انه cheating meal اليوم. Anyways، since كل حدا على يوتيوب بتحسه بيتمنى شيء بيتحقق صراحة، وأنا رح أحاول أجذبها شوي. أنا غرقان بكمية الثياب اللي بال closet عندي وما عم تكفي. طبعا هي وحدة، لسه عندي walk-in closet الثانية. يعني قد ما قلكم الحمد لله الحمد لله الحمد لله اكيد، بس اني حاسس حالي عايش انا بس مع ثياب literally. So ان شاء الله يا رب الله يرزقني بيت اكبر ويكون فيه بس غرفة كلها dressing room كتير كبيرة لحتى تساع بس ال outfits اللي عندي. والمشكلة I'm a keeper، so ما فيني شيل شيء من عندي صراحة. كتير غالي علي لأنه كل قطعة لحتى جبتها تعبت لحتى جبتها، والله هيك بتحسوا إنه كتير غالي علي. كل يوم عندي هي الحفلة المساء. Anyways، I'm gonna shower ورح نعمل skin care routine سوا. Okay، رجعت لكم بعد الحمام لنعمل skin care routine و hair care routine، بس هاد ما عم يهدى. Okay، لازم تعود تطلع على الكاميرا، انا عم طلع بالشاشة، هذا عم يسلت هيك. دقيقة. Subscribe to my channel.